السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا فيديو جديد من فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم فكرة جديدة لاستخدام بقايا الخيوط، وهي عمل وحدة بسيطة جدا وسهلة لعمل مفرش سرير أو مفرش للسفرة، أو كمان ممكن نعمل منها شال مستطيل أو كارديجان أو بلوزة أو شنطة. نقدر نعمل منها حاجات كتير جدا زي ما احنا شايفين، وحدة سهلة جدا وبسيطة باستخدام بقايا الخيوط. أتمنى تكون سهلة وبسيطة عليكم وكمان تنول أعجابكم. فضلا ليس أمرا، ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. بسم الله الرحمن الرحيم. هنستخدم مع بعض خيط صوف هو فوق السميك بحاجة بسيطة، مع إبرة 3.75 أو 4 أو 5 أو كمان بنوصل لغاية رقم 6 مليمتر في نفس حجم الخيط دوت. في البداية بسم الله الرحمن الرحيم ببتدي أقفل عقدة بداية، بسيب مسافة من الخيط ولف الخيط حلقة على الهواء، بدخل داخل حلقة. وعلى فكرة نفس الخيط انا ممكن استخدم معاه كمان ابرة رقم 3.5، بس هيديني شغل ضيق للبنات اللي بتحب الشغل الضيق، يعني ميكونش فراغاته واضحة اوي. هلف الخيط واخرج من الحلقة اللي عملناها، بشد خيط البداية، بقفل عقدة بداية. هبتدي اكون 4 سلسلة. بسم الله الرحمن الرحيم. عشان اكون سلسلة بيكون عندي على الابرة حلقة، بسحب الخيط واخرج منها. بسم الله، 1 2 3 4. هسيب الثلاث سلاسل الاخيرة واروح لاول سلسلة ارتفعتها وادخل في الحلقة الامامية الفرونت لوب، اسحب الخيط واخرج منها، ومن الحلقة اللي عندي على الابرة بغرزة منزلقة داخل الفراغ. وطبعا معايا خيط البداية في الخلف، ابتدي ارتفع سلسلتين، وداخل الفراغ بتاعي ببتدي اشتغل 12 غرزة عمود بلفة ما بين كل عمود وعمود، باخد سلسلة مسافة. علشان اشتغل عمود بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف لفة واحدة اصبح معايا حلقتين، بدخل فراغي اسحب الخيط واخرج. معايا كده 3 حلقات، هسحب الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا 2 هلف الخيط واسحب من حلقتين. بقى كده عندي عمود وسلسلة كمان، بكمل 2 وسلسلة 3 وسلسلة، عفوا سلسلة 4 وسلسلة، وبكمل لغاية ما يكون معايا 12 عمود، وبعد كل عمود وعمود سلسلة مسافة. في نهاية السطر أصبح معايا بسم الله 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. هبتدي لأول عمود اشتغلته بقفل، لو معايا خيط البداية كمان بخليه معايا بغرزة منزلق زي ما احنا شايفين بالشكل ده. في البداية ببتدي بقى أضيف الخيط الجديد اللون التاني، عقدة بداية، وبسحب الحلقة الجديدة من تحت الحلقة الموجودة عندي على الإبرة. أسحب أطراف الخيوط معايا وهبتدي أمشي لغاية السلسلة بمنزلقة سليب ستيتش. هنبتدي داخل كل سلسلة نشتغل 2 عمود بلفة، وما بين كل 2 عمود بلفة والاتنين عمود بلفة اللي بعديهم في سلسلتين مسافة 1 2، ودول مجرد سلاسل ارتفاع، بعتبرهم بس مجرد سنادة تسند لي الغرزة الأولى اللي هبتدي أشتغلها. فوق السلسلة انكريس 1 تزايد، يعني بشتغل مرتين في نفس الفراغ، كمان مرة 2. فوق العمود باخد سلسلتين مسافة 1 2، وارجع اسيب العمود واروح فوق السلسلة اشتغل 1 كمان مرة 2 عمود، سلسلتين 1 2، بسيب العمود وبروح فوق السلسلة اشتغل 2 عمود 1 2 عمود، وهكذا سلسلتين عمودين سلسلتين عمودين لغاية ما اوصل لنهاية السطر. رجعت لكم تاني، وفي النهاية زي ما احنا شايفين بقى معانا في الفراغات 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 فراغ، في كل فراغ 2 عمود بلفة، وما بين كل 2 عمود بلفة و2 عمود بلفة في 2 سلسلة مسافة. هنقفل في أول عمود اشتغلناه بغرزة منزلقة، وهمشي كمان لغاية العمود اللي جاي بمنزلقة تانية، وابتدي في العمود التاني أضيف اللون الجديد. بنقفل عقدة بداية، وانا بقفل عقدة بداية انا ممكن اسحب الحلقة بدون ما اقفلها، لكن بقفلها علشان خاطر الخيط مهما غسلنا او استخدمنا او كوينا مفيش حاجة تفك منك، ويكون الشغل كله كويس جدا وممتاز، ومفيش حاجة تفك مننا ابدا. هنمشي بمنزلقة لغاية السلسلتين، والشغل كله بيكون على السلاسل فقط، ما بشتغلش على الاعمدة نهائي. هرتفع سلسلة ارتفاع غرزة الحشو داخل الفراغ الواحد، ببتدي اشتغل
واحد حشو. وازاي بنشتغل الحشو؟ بيكون عندي على الابره حلقه، بدخل فراغي اسحب الخيط واخرج، معايا على الابره حلقتين بسحب الخيط واخرج منهم. كده 2 حشو، بعد كده 3 سلسله، 1 2 3، كمان مره في نفس الفراغ 2 حشو، 1 2. اشتغلت 4 حشو ما بينهم 3 سلاسل. العمودين هتجاهلهم تماما، ماليش علاقه بيهم، مش هشتغل فيهم، هسيب العمودين واروح لسلسلتين بس. اشتغل 2 حشو، 1 2 3 سلسلة. ممكن نقفلهم كغرزة بيكوت، وممكن نسيبهم مفتوحين زي ما احنا شايفين كده، 1 2 3. لو هقفلهم بيكوت بسيب ال3 سلاسل واروح تاني لاخر غرزة اشتغلتها، بدخل في الحلقة الامامية مع الحلقة اللي داخل جسم الغرزة نفسها، اسحب الخيط واخرج، معايا على الابرة حلقتين بسحب الخيط واخرج منه. بالشكل ده بتكون طبعا ال3 سلاسل مقفولين بالطريقة دي، او ان احنا بنسيبهم مفتوحين زي ما احنا شايفين كده. كده او كده مش هيختلف معانا خالص في الشكل، لكن هيختلف معانا في طريقة العمل. هبتدي اشتغل 2 حشو تاني في نفس الفراغ، 1 2. وحداتي بشبكها بالطريقة اللي هنشوفها مع بعض دلوقتي. كل وحدة بتتشبك في الوحدة التانية في 2 مكان من اللي احنا طبعا بنشغل فيهم سلاسل. هبتدي السلاسل اللي بعدها بسيب العمودين والسلسلتين، بشتغل 2 حشو، 1 2. كنت باخد 3 سلاسل، هاخد سلسلة واحدة بس، وابتدي اجيب الوحدة اللي انا هبتدي اشبك فيها اهي بالشكل ده، ومن الخلف من الظهر خيطك لفوق، ومن الخلف هنا هبتدي ادخل تحت 3 سلاسل، اسحب الخيط واخرج، معايا كده على الابره حلقتين، هسحب الخيط واخرج من الحلقتين بالشكل ده بغرزة حشو، وبعد كده هرتفع سلسلة كمان. يبقى انا ارتفعت سلسلة، شبكت بغرزة حشو وادتني فراغ من فوق زي السلسلة التانية، وارتفعت سلسلة كمان، يبقى عندي هنا 3 فراغات من فوق، كأني بالظبط اشتغل 3 سلاسل. وارجع تاني للفراغ بتاعي اشتغل 2 حشو، 1 2. نرجع تاني بسيب العمودين واروح للسلسلتين، اشتغل حشو حشو سلسلة، هروح للوحدة اللي في الخلف عندي هنا اهو من تحت ال3 سلاسل، هسحب الخيط واخرج، هسحب الخيط واخرج من حلقتين واشتغل كمان سلسلة، وارجع تاني لنفس المكان اللي انا بشتغل فيه 2 حشو، 1 2. وبكده بكون طبعا شبكت وحدتين مع بعض زي ما احنا شايفين بالشكل ده. طريقة سهلة جدا وبسيطة، والوحدة كمان سهلة جدا وبسيطة، مفيش اسهل منها. وببتدي اكمل لنهاية السطر او لغاية السطر طبعا اخره. 2 حشو، 1 2 3 سلسلة، كمان مرة 2 حشو. لو انا بكمل بدون تشبيك فببتدي اشتغل ال3 سلاسل كاملين، لكن لو هشبك بشغل السلسلة وبعد كده بشبك الناحية التانية، وبعد كده بشغل كمان سلسلة، وبعد كده بشغل 2 حشو. يبقى 2 حشو، 1 2 3، كمان مرة 2 حشو، 1 2. وبكمل لغاية ما بوصل لنهاية السطر بنفس الطريقة. وفي نهاية السطر زي ما احنا شايفين شكل الوحدات بيكون في منتهى الجمال والروعة. فأول غرزة اشتغلتها فوق الغرزة في حرف الفي الخاص بيها تحتها، بدخل واقفل بغرزة منزلق، هسحب الخيط من الحلقة اللي عندي على الإبرة واسيب 15 سنتي، وابتدي اقص الخيوط دي كلها، بسيب منها 10 15 سنتي، وفي النهاية بقص الخيط، وبعد كده بإبرة التنظيف ببتدي انضف. طبعا الوحدة دي هتتشبك في وحدة تانية من هنا في الاتنين دول، وطبعا الوحدة اللي هتكون هنا في المكان ده هتتشبك هنا مرتين، وهتتشبك هنا مرتين، وهكذا. بنبتدي بقى في كل وحدة بنشبك فيها 6 وحدات مقابلة ليها، في كل وحدة بناخد ضلعين من الوحدة الواحدة للوحدة التانية. بكده بكون وصلت لنهاية فكرتي النهاردة، اتمنى تكون سهلة وبسيطة عليكم، وكمان تنول اعجابكم. زي ما احنا شايفين ان هي مش محتاجة ان احنا طبعا يكون عندي سطر اخير يربط الوحدات ببعضها، لا انا بشتغلها فعلا حرفيا ببقايا الخيوط، ان انا كل سطر بشتغله بلون، وكل وحدة بشتغلها بالوان مختلفة عن الوحدة التانية. يمكن انا عندي هنا كان فيه اللون الاصفر مشترك، لكن ده مش شرط يا بنات، انا مجرد بس ايه وانا بختار الالوان هي جت كده معايا بالصدفة. ما تنسوش فضلا ليس امرا اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وما تنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس وصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.